الغلط طريق الصيد على الغرب. جيت الغلط. هب هب شو تسوي غريب؟ هب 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 شو تسوي؟ شو تسوي؟ الطير يوم صاد هويت يرعى. ايش قال؟ يرعى الطير هوي. ابيك يا ايه هب هب. السلام عليكم، الله يسعد مساكم ويبارك فيكم، وفقنا الله وياكم يحب يرضى. أما بعد، سأل الله منه وكرمه أن يوفقنا وياك جزء فيما نقول. يعني ودنا نفيد بأمر عشان ما ينتشر نفس الفيديوهات هذه. أنا ما بسيل الشخص اللي بالفيديو، أخطأ خطأ شائع، خطأ وذنب برقبته إلا أن يتوب لله. يعني هذه بهيمة، يوم انك تسوي حركة هذه معاها من الصقارة. هذه الصقارة الصحيح حشم طيره، الصقارة الصحيح يعرف ما ينذل الطير، ما ينذل الطير، ما ينذل. حشمة الرجال، الطير له حشمة وشيمة وتقدير، مو هالشكل بس. واسوي الحركات هذه عشان تصوير. فأحذر إخواننا اللي يعني جدد في الأمر هذا، يبتعدون عن الأمر اللي سواه هذا الرجل. يعني تراه والله وبالله وتالله ما يسويها الصقار، يزعل من يزعل ويرضى من يرضى. احنا نتكلم بالشيء اللي يرضي رب العالمين أول شيء، ومن ثم أن نشأنا عليه. ما نتعلم ولا نعلم الناس هذا التبوج وهذا الحركات الخايسة اللي ربما تأكل الطير. الطق مو هالشكل، حنا نطق الطير على الخفيف، يعني على الخفيف. امسك جناح الطير وطقه على شنو؟ على مناكب الطير، مو وجه الطير، لأنه ممكن تعمي عين الطير بالحركة هذه، ممكن تأثر على شبكة العين، ويمكن الطير يصير ضحى فيه، تصير فيه أمور داخل، التهابات، أمور يعني ولكن اللي مهام يسوي اللي يسوي عادي. فاحذروا من هذا الأمر يا إخوان، والله ما يسويها صقار. هذه يزعل من يزعل ويرضى من يرضى. عسى الله يوفقني وياكم ويسلم.